अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये रूहानी दम है जादू जिन्नात बंदिश के लिए। आप इसको हेडफोन लगा के अपने कानों में या वैसे ही वॉइस में इसको सुने सुबह फजर के बाद और सोने से पहले। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। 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 बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। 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 ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्युल अज़ीम। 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 इन्ना अअतैनाकल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वन्हर। इन्न शानियक हुवल अबतर। इन्ना अअतैनाकल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वन्हर। इन्न शानियक हुवल अबतर। इन्ना अअतैनाकल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वन्हर। इन्न शानियक हुवल अबतर। कुल आऊज़ु बिरब्बिल फलक मिन शर्रि मा खलक व मिन शर्रि गासिकिन इज़ा वकब व मिन शर्रि नफ़्फ़ासाति फिल उक़द व मिन शर्रि हासिदिन इज़ा हसद। कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद व लम यूलद व लम यकुल लहु कुफुवन अहद। कुल आऊज़ु बिरब्बिन नास मालिकिन नास इलाहिन नास मिन शर्रिल वस्वासिल खन्नास अल्लज़ी युवस्विसु फी सुदूरिन नास मिनल जिन्नति वन्नास। कुल या अय्युहल काफ़िरून ला अअबुदु मा तअबुदून वला अंतुम आबिदून मा अअबुद वला अना आबिदुम मा अबदतुम लकुम दीनुकुम वलिय दीन। लिईलाफि कुरैश ईलाफिहिम रह्लतश शिताइ वस्सैफ फलयअबुदू रब्ब हाज़ल बैतल्लज़ी अत्अमहुम मिन जूइन व आमनहुम मिन खौफ। लिईलाफि कुरैश ईलाफिहिम रह्लतश शिताइ वस्सैफ फलयअबुदू रब्ब हाज़ल बैतल्लज़ी अत्अमहुम मिन जूइन व आमनहुम मिन खौफ। या शेख अब्दुल कादिर जिलानी शय्यन लिल्लाह। या शेख अब्दुल कादिर जिलानी शय्यन लिल्लाह। या शेख अब्दुल कादिर जिलानी शय्यन लिल्लाह। या वली या नसीर या मुईन या अली या फरीद। या वली या नसीर या मुईन या अली या फरीद। या लतीफ़ या सलाम या लतीफ़ या सलाम या करीम। या लतीफ़ या सलाम या करीम। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। या हय्यु या क़य्यूम। या हय्यु या क़य्यूम। कफ़ाका रब्बुका कम यकफ़ीका वाकिफ़तन किफ़का फुहाका कमैन क़ान मिन लकाकि तक़िर्रु कर्रन कक़र्रिल क़र्रि फ़ी कबद तहकीमु शकशकतन कलुक़लुक़िन लक़ाकि कफ़ा मा बिका क़फ़ाकल काफ़ि क़ुर्बतहु या कौकबन।
كان يحكي كوكب الفلق كفاك ربك يا جنتيل كم يكفيك واكفة يدعو ليل كف كافها ككمين يا جبرائيل كان منك لك يا كنكايل تكر كرا ككر يا نعمائيل في كبد تحكيم شكشكة يا قلقايل قلقلك لك يا حمرائيل كفاك ما بي كفاك الكاف كربته يا إزرائيل يا كوكبا كان تحكي يا درديل يا كوكب الفلك يا ميكائيل والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأحوال والآفات وتكفي لنا بها جميع الحاجات وتطهرون بها من جميع السيئات وترفعون بها عندك على درجات وتبلغون بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك مجيب الدعوات ويا رافع الدرجات ويا قاضي الحاجات ويا كافي المحمات ويا دافع البليات ويا حل المشكلات أغثني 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 يا إلهي إنك على كل شيء قدير آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسول وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يعوده حفظهما وهو العلي العظيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام على نوح في العالمين سلام على نوح في العالمين سلام على نوح في العالمين سلام على إبراهيم سلام على إبراهيم سلام على إبراهيم سلام على موسى وهارون سلام على موسى وهارون سلام على موسى وهارون سلام على الياسين سلام على الياسين سلام على الياسين
سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين سلام عليكم طبتم فادخلوا وأنتم خالدين بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه ومنقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوى مقيلا إن لك في النهار سبحا طويلا واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا ورب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا إنا لدينا نقالا وجحيما وطعاما ذا غصة وعذابا أليما وطعاما ذا غصة وعذابا أليما يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال قصيبا محيلا إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا فكيف تتقون إن كفرتم يوم يجعل الولدان شيبا السماء منفطر به كان وعده مفعولا إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك والله يقدر الليل والنهار علم أن لم تحصوه فتاب إليكم فاقرأوا ما تيسر من القرآن علم أن سيكون منكم مرضى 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 وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقرأوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله وخير وأعظم أجرا واستغفروا الله إن الله غفور رحيم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذون لا تنفذون إلا بسلطان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذون لا تنفذون إلا بسلطان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذون لا تنفذون إلا بسلطان ولقد علمت الجنة إنهم لمحضرون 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 ولا يعوده حفظهما وهو العلي العظيم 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 الذي ليس كمثله شيء وهو بكل شيء عليم الذي ليس كمثله شيء وهو بكل شيء عليم دافع البليات يا دافع البليات يا قاضي الحاجات يا دافع البليات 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 يا دافع البليات